صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير. عرفتوا فين انا؟ عقلتوا على الفيديوهات ديال العام اللي فات؟ انا في الفيرما. البقر كاع ما كاين. اليوم جينا ناخذوا الحليب البنات. شوف، انا جايبه معايا ال carrello وغنجيو ناخذوا الحليب. عرفتوا، تبارك الله، الدنيا هنايا خضراء غزاله، الدنيا واعره. كاينه شي وحده هنايا قالت ال moneta، كتبدل ال moneta. نمشيو عندها، غنمشيو ناخذوهم من الماكينه. اليوم نهار اثنين، normalement هادو تيكونوا حالين السيمانة كامله. اليوم اثنين، دقيت عليهم هذوك البنات. واش البنات كي دايرين؟ بوكساتو خدامين مساكن مع البقر، خدامين مع البقر في الفيرما. المهم نمشيو ناخذوا الحليب، هانتوما معانا البنات. هانتوما دخلنا لهاد البلاصة هادي ديال الحليب. هانتوما انا نوريكم بلاصة ديال الحليب فين كتاخدي الحليب. الله على غباريه يا خويا، الله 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 الله. عرفتي هنا غير الفلاحة يا البنات، هنايا كيتباع الحليب البنات. سيري، شفتوا هاد البلاصة هادي كيتباع لي. عرفتي شبعنا غبابر. هادي هي الفيرما، هنا كيتباع الحليب. هنا كندخل غنوريكم كي غندير ناخذ الحليب. ها حاطه القراعي، والله الا حاطه القراعي، ولكن ها حاطه القراعي. الا بغيتي تاخدي زعما كاينه تاخدي القراعي. والله الا انا جاية وضاربه الحساب للقرعه. انا ناخذ 3 لترات البنات. هاد القراعي البنات انا ما يزيدوك تجربه. يزيدوك تجربه، قالت لك يزيدوك تجربه. بغا فابور. هذه فيها ترونس. هذيك فيها ترونس، مالك؟ هذيك فيها ترونس البنات. غسلتها خصينا ما تسيقاش. المهم انا جايبه معايا قرعه ديالي، انا غسلت هذه باش غادي نعمر فيها دابا الحليب، نخرج نرميها نخويها برا. كتقولي لي معايا. واختي سمحي لي، هما راه داروا فيك خير، حاطين لك القرعه. ايوا اختي سينا ما نتيقش في واخا هما راه دايرين فينا خير. normalement هادي خصك تجيبيها لراسك، ولكن هما حاطين ساكن القراعي باش الناس يشريو الحليب. حليب العبارة اختي مزيان. هكاك وانا كنعمر. صافي، بلاتي خصني نجبد الفلوس، بلاتي خصني نجبد الفلوس. هادو ديالك هادو حليب، هادو حليب. ديالك. ايوا صافي، حيديهم هك. غادي ندير اختي، شوف اختي الفلوس خصني نعطيهم لهم عبار. ها اورو، خصني نقادها مزيان. شداني مزيان؟ شادينك اصاحبتي يا سيدي. ها انت، سير على الله، سيري يا اختي، بسم الله. بركي على الحال، فوق الفوق الحمراء. انا حمراء؟ راه اللي فوق الكتبه، اللي فوق خط تحت القرعة. ويلي كاع ما شفتها. تبارك الله يا اختي، اللبن والحليب، اللبن اللبن يا اختي. عزيدوني كملوا يترونسوا هاد الحرام ما يكملوش. لا، ما كيزيدوك حتى شويه. ولا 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 ولا، والله حتى جابوها لي عبار. هي ترى البنات لاصق، ما زادوني حتى غرام. انا غنعمر القرعة الثانية، بسم الله. القرعة الثانية اختي، اليوم غنديو الحليبه ديال البقر، زيد ما بقاش. ديري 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 اختي، خدمي خدمي معايا المسائل. سير على الله، بسم الله. والله الا انتم ما كاين ما احسن من هاد البقر، دايرين من هاد البقر، من هاد الحليب. دايرين البنات عرفتي بكشكوشه، وحق الله دايرين اورو الليطره، وحنا كنشريوه باورو الزيادة. الحليب ديال سميتو، شوفوا كي داير، شوفوا البنات بالكشكوشه ديالو، حق الله. هذا راه عرفتي كيفاش كي باقي بالزبده ديالو زاد. ايوا اختي ها حنا نشوفوا نكملوا اورو. البنات ما تزيدونيش شي اورو، كمل اختي، ما تزيدونيش اخواتي شي اورو، كمل اختي طلب الحليب. ها زيدي ديري اختي ديري، بسم الله، توكلت على الله. اورو يا البنات ما بقاش، زيد. ويلي ويلي. ويلي ويلي، الحليب شتات. رزقي رزقي يا البنات. ماشي مشكل البنات، هاد الحليب اللي فايض راه على الخير، الخير البنات الخير. والله الا حليب فايض، ها حليب عا كيتشتت تبارك الله. 3 اورو، 3 يطرو اختي الحليب، ما شاء الله. نغسلو يدينا. حطينا البنات حتى ال fazzoletto، ها انتم حطينا حتى المشوار. لا فزقتي يدك تمسحي سي سي. نتوما اختي مالي الفيرما عربية اختي عربيه، تحية للعربيه، تحية للعربية في العالم، ماشي غير ديالنا المغاربه. مع من عايشين؟ معاهم اختي عايشين بخير. عرفتي هذا انا بديه بزبدته بمسائله في ال supermarché، ما تاخديش اكثر من 2 اورو زيادة. دايرين معنا بخير. جايبه معايا البنات ال carrello، هذا جاي واخده غير باش ندير به الرايب البنات. الرايب ديالو ما تشبعيش منه. دابا نوريكم كيفاش الرايب. وغنمسحوا لهم اختي الطابله حيت وسخناها. خصني باش نكونوا منظمين، باش يكون النظام، غنخدم معاهم. اختي ضروري الانسان يخلي بلاصتو نقيه. يقول لك واحد الكليانات جاو وسخوا لنا الدنيا، الله يخليها، وزبلنا اختي غنديوه معانا. والكاريلو اختي غادي نحطو الحليب، حليبي وحليبك، حليبي اختي وحليبك، فين هو؟ خاطر هذاك هو حليبي هذا. انا. حليبي ها هو، ها حليبك، لا لا، ها حليبك. وحليبي هذاك. ناري، حليبي وحليبك البنات، عرفتي الموت ديال الضحك. انا تيعجبني نجي هنا، تنجي غنفوج، فهمتوا؟ غتفواج صاحبتي، خصك تفوجي، ما خصكش تكوني عاقيصه وتبقاي تقولي زعما انا راني هكا، داكشي ديال كيليميني. سيري اختي لحداك شي فيرما جيبي الحليب. اختي شنو ندير اختي؟ حليبي وحليبك نفرقوهم بقرعه، طالبيني اختي. راه حليب حليب يا نسطو، هذاك حليب ديال الميالي وهذاك حليب بقر. هذا حليب أختي البقر وهذا حليب المعاز، مزير مزيان القراعي، صافي غنديو البنات. السيطرة تبارك الله ديال الحليب 6 اورو. اجي بصوا باش نغسل يدينا. انا غسلي يدك من الحليب حيت غيبقى زافر. لا لا، انا ما دفقتش على يدي، ما دفقتش. هاك ها هي ديال الفيرما البنات اللي كنجيو لها كناخذوا الحليب. هما الناس شو واعره، بعض المرات كيكون بقر هنا لداخل، هنايا مربيين بحال قلتو bébé دجاج، داكشي زوين صراحه. شو البنات، واحد القنيه هي لقيناها ماتت، ضربها طوموبيل هادي مسكينه، قنيه ميته، حيت هنايا راه كله قني، كله البنات قنيات. هذا شوفوا هنايا، شوفوا هنايا الدجاج، هذا مربين دجاج. احنا جبنا يا اختي الحليبه ديالنا، انه الحليب، شكون داك المثال اللي كيقولوا الحليب، ما عرفت شنو كيكونوا كيقولوا، عطيني الحليب ولا فين الحليب ولا واحد اللعيبة كانت منشورة في الانستا، في التيك توك. المهم البنات، هنايا ساكنين غير الناس موالين الاراضي، جاي مول الارض ساكن في بلادو، يعني عنده فيلا في البلاد ديالو، عنده كيزرعها وعنده الخدامه، داكشي عندهم مقوم الصراحه. الزراعة هنايا مقومه، عندهم ال goutte à goutte، عندهم بزاف ديال الحوايج، الضو داخل الاراضي، كلشي زوين الصراحه، مقومين. انا اختي لا ضرباتك شي طوموبيله الله يستر مع الله يحفظها، طريق صعيبة هنا surtout بالليل. وهنايا البنات رجعت للدار، وانا في الطريق دزت باش تقديت، كانت معايا صاحبتي، دزنا تقدينا من ليدل. البنات بغيت نبارطاجي معكم التقضيه اللي خديت اليوم، داك الشيء خفيف، راه بارطاجيت حتى مع البنات في الانستغرام، يعني ماشي شي حاجة كثيرة، شوية ديال ال dessert، fraises، كيوي، الفرماج، هذا كنحتاجو البنات كنديرو في البريوات ولا في المملحات هكا باش كنعمر هو وداك الزيتون. هاد الشامبون شحال هو كان مقطوع البنات في ليدل، يلاه جابوه وحق الله واعر بزاف، كنت بارطاجيتو مع البنات وشكرتو ليهم، راه هو باش كنغسل زوين. وهاد الريكوتا حتى هي غادي نديرها حتى هي في la sfoglia. خديت دانون ديال ال vanille باش غادي ندير الرايب البنات، تبعوا معايا الطريقة ديال الرايب كيجي خطير البنات، وما تقولوش لي علاش خديتي فلفله وحده، علاش خديتي، المهم السر فلفله وحده اختي خديت. المهم تبعوا معايا الطريقة نتاع الرايب، غادي ندير معكم واحد الرايب واعر ديال البقر، ديال الحليب ديال البقر كما كتشوفوا. عرفتي نهار اللي كنمشي انا نجيب الحليب كيكون عندي بحال العيد واعر، كيعجبني انا داك الحليب، واخا كنضربوه زعما واحد المسافة بعيدة، ولكن راه كيستاهل الصراحة لانه حليب زوين، والرايب ديالو تخيلوا كيجمد sur place بالزربه. انا بالعاني تقلت لكم هنايا، تعمدت البنات ندير لكم هنايا slow motion باش تشوفوا التقوليه ديال الحليب، باش تشوفوا كيفاش زوين واعر بزاف، فرق كبير بين الحليب ديال البقر والحليب ديال الكرتون. هنا البنات غادي ندير به حتى العصير، تخيلوا العصير ديال ال fraise غنديرو بالحليب ديال البقر. اول حاجة كديريها هي انك كتجيبيه كتغليه بعدا الحليب، كتغليه باش انه ما كيبقاوش فيه البكتيريات، باش المهم باش ما كيخسر ما حتى شي حاجة. هنايا نصبت العشاء، شوفوا روتين ديال الزربه، روتين ديال النهار ديال رمضان من اوله لاخره. سيرينا بيوتي اشنو كدير في رمضان وشنو شنو نهار ديال رمضان، وحق الله راه الله يعطينا الطاقة وصافي. هنا البنات غادي منين غليت الحليب غادي نقسمو في جوج قوامل باش ندير الرايب. غادي تقولوا لي علاش غتقسمي في جوج قوامل؟ لان واحد البنات خصني ندير فيه ضروري هذا دانون ديال ال vanille، هذاك اللي غادي ندير به الرايب، لان 3 يترو كلها ما غاديش نديرها. غادي نقسمو في جوج ديال القوامل اللي هما جوج ديال الجميلات طاوات. من بعد ما غادي يغلى غادي ندير هذا الدانون هذا، وبالضبط هذا الدانون هو اللي كيديروا اللي كيقادو كذاك الدانون، كيكون سائل شي شوية وكيكون هو ديال نكهة ال vanille، واعر بزاف، هو اللي كيخترو هذوك البكتيريات اللي في الدانون، هما اللي كيختروا لنا الحليب. كاين الناس اللي ما كيصدقش ليهم غير بدانون، ضروري ما يديروا شي ما عرفتش ديك اللعيبة اللي كيديروها في المغرب صحاب الرايب، صحاب المحلابات، واحد الكينه ولا ما عرفت شنو. راه ما تحتاجوا حتى شي حاجه، الحليب ديال البقر ولا درتي ليه دانون ديال ال vanille وغير شوية ديال السكر راه sur place كيجمد، لان دوك الخمائر اللي كاينين في الحليب اللي كاينين في دانون هما باش كيتختر لك الحليب. الحليب اختي الحليب كيتختر لك الحليب وكيعطيك واحد الرايب خطير بزاف. هنا غادي نعمروه البنات في الكيسان، كنعمرو في الكيسان ديالي، وغادي نجيب واحد الجميلة كبيره، غادي نسخن الماء لدرجة الغليان، غادي نحطو في هذيك الجميلة باش نحط فيها دوك الكويسات ديالي ديال الحليب، يعني ديال الرايب. غادي نستفهم، الماء يكون واصل النص تاع الكيسان تقريبا، يعني باش يسخنوا الكيسان كيسخنوا. هنا غادي نغلفوه بال papier ديال ال pellicula، بالسلوفان، ونغطيوه بشي حاجة هكايا سخونة باش يسخن. بما ان الكوزينة انا عندي سخونه، غطيته غير بهادي كافيه، ولانه محطوط في ال potager راكم عارفين. خليت كلشي البنات ومشيت كنجري، ديت ريان الماتش ديالو. لاول مرة كن partager معكم الهواية ديال ريان. Bravo Ryan, vai! Bravo, grande Hamza! نشجع اختي ريان ديالي، فين هو؟ Hanno salito. Bella! Grande Ryan, vai! Bravo, bravo Ryan! Feta feta feta! Oh, grande campione! Bravi bravi bravi! ريان اختي 13 13 اختي 13، رقم 13، صافي، bravissima. Ragazzi, Grande. genitori hanno fame! رجعنا يا البنات دابا، تخيلوا 8 ديال الليل، اذن المغرب، راجلي لقيتو فطار وسالا ومشى للماتش حتى هو، لان كان عنده ماتش مع 9 ديال الليل، غير كلا شي تميرات وصل المغرب ومشى للماتش. اختي عائلة كويريه يا اختي. جيت البنات تخيلوا معايا دابا راه يعني من مورا ما قادينا المسائل ودوش ريان وقادينا وكلشي المسائل. المهم البنات جيت لقيت الريب ديالي جمد، راه قلت لكم راه كيجمد بالزربه، شوفوا تبارك الله. ومن بعد ما غادي نحطو في الثلاجة غادي يزيد يجمد، ها صافي وقف، يعني كيجي خاطر وكيجي خطير، كيجي واعر واعر بزاف، وحق الله ما كرهتكمش كاملين تذوقوه، كيجي خطير. لا عندكم البنات اللي في المغرب كاينين الناس اللي كيبيعوا اللي عندهم البقر، تجيبوا من عندهم الحليب ديال البقر. والبنات اللي في اوروبا راه كاينين دوك اللي صحاب الفيرمات راه كيبيعوا هذا ديال البقر، كيجي واعر بزاف. هنايا اختي اللي فيا ما هناني، اللي فيا ما هناني، راه وصلت دابا شي تقريبا شي 11 ديال الليل، كندير البنات البغرير للسحور. تشهيت البنات البغرير للسحور، قلت اليوم اختي ما غادي ناكل لا لحم لا حتى شي حاجة. انا باغا تفكرت ايامات زمان، شحال هادي كان، شحال هادي الوالد مسكين تيعجبو البغرير في السحور، وحق الله كتكون ماما كانت دايرة الطويجين بحال هكا على الفاخر ولا شي حاجة، كان با مسكين كان تيجيب البغرير. كانوا شحال هادي عقلتوا البنات، بنات قنيطره تعقلوا على دوك العيالات صحابات النقاب اللي كانوا كيديروا النقاب وكيكونوا واقفين جالسين في الخبازات مفرشين وكيديروا البغرير. البنات ديال قنيطره هما اللي غيعرفوا هادشي. عرفتوا هاد النهار ما نعاودش لكم البنات، وحق الله خطير، نهار طويل من الصباح وانا واقفة قسما بالله من 6 الصباح، دابا شحال الساعة؟ 10 ديال الليل، وتشهيت البغرير النهار كله. انا تنقول البغرير غنديرو النهار كله وانا مضيه سناني على البغرير. يلا اختي كتب لي دابا 10 الليل، يلا خلطتو وحق الله، يلا انا دابا خلطتو البنات. ولكن هاد المقله هادي شفتها بحال شوية كتلصق ليا شوية، هي طيفال ولكن ما فهمتش شوية كتلصق، بحال كنت كنمسحها. وعاوتاني كنحط فيها، فهمتوا؟ ما عرفتش علاش كتلصق رغم انها باقا جديده، يلاه شاريها. عرفتي تبارك الله، ما نعاودش ليكم. قال لك البغرير ما تيبغيش العينين، ولكن يا اختي نتوما ما خسراش فيكم اختي. ها نتوما باقي سخون، عرفتي من الصباح وانا مشهيه وما بقاش ليا الوقت. راكم شفتوا رايان ديتو الكره ولعبوا واحد الماتش مهم اليوم، ولاني راه جاية مضيه سناني على البغرير. شوفوا تبارك الله، كل بغرير انا نوريكم. عرفتي البغرير شهده شهده، عرفتي شهده يا البنات، شهده شهده، والله حتى شهده، غزال ورطب ومقرمل من اللور، واعر. المهم دابا نكمل البغرير هو باش غادي نتسحر. اختي انا اليوم تشهيت البغرير الصراحه، ما باغا لا مرقه لا والو، انا دايرة الطاجين ولكن ما باغا والو، باغا البغرير. عرفتي علاش بغيت البغرير؟ جالسة نكمل هاد البغرير ونقول لكم. تفكرت واحد الوقت زمان، كانت امي ملي كنا باقيين صغارين كنقراو، كنا في السابعة وكنا في السادس، باقا عاقلة في ايامات قنيطره في المدينة زمان، كان با تيحماق مسكين ياكل البغرير في العشاء، في السحور كان تيحماق با على البغرير. امي كانت كدير، الوالده البنات، كانت كدير البغرير، ما كديروش للفطور، كانت كديرو للسحور. تخيلوا كنا كنديرو البغرير للسحور. شوفوا عرفتي كي جات، ما نعاودش لكم على البغريره. شوفوا شوفوا البغريره كيفاش مثقبه، التقابي ما يبانوش لكم في الكاميرا. شوفوا كيفاش داير، شوفوا تبارك الله، مخرب ورطب رطب رطب حرير. قولوا ما شاء الله اختي البنات باش بقى يصدق ليا البغريره. البنات قالك البغرير راه ما كيبغيش، كيتعين وقيلا، ياكو ما عرفت اختي، كيقول لك البغرير اختي كيتعين. انا ما فهمتش انا هاد البغرير اللي كيتعين. المهم قلت اليوم غادي ندير ال système اللي كنا كنديرو انا والوالده، ماشي انا والوالده، انا كنت باقا صغيره، كانت كدير الوالده، كانت كطيب الفطور حريره وداكشي. المهم كانت الوالدة كطيب الفطور وكطيب العشاء اللي هو الطاجين. ها هو والله مازال ما كليناش حيت جينا معطلين. راجلي مشى يلعب كره، عائلة كواريه اختي، مشى يلعب كره وعاد يجي دابا، كاين 10 ديال الليل عاد ناكلو العشاء. وهذا السحور كنا كناكلو باقا صغارين، باقا ماما كعاقله، كانت كتفيقنا ماما وكنا كناكلو السحور معاهم. كانت الوالدة كدير البغرير وحق الله، وقلت بغيت نتفكر هذاك الجو، قلت لي هو البغرير للسحور والله. المهم البنات ها نتوما كتشوفوا راني كنطيب في البغرير ديالي. عرفتي تبارك الله، ما نعاودش لكم، ما باغاش نقيسو دابا حيت باقي سخون، غيمشي يتعجل ليا. عرفتي البغيرير خطير، شو تبارك الله، زلافه ديال السميده وزلافه ديال الطحين اشنو خرجوا ليا. عرفتي شهده ما شاء الله، شهيده شهيده. وهنا يا اختي درت غير الحيمات خفافين وظرافين، ها هما الحيمات خفافين وظرافين، غير بالبصيله البنات، غير بالبصله. هذا هو الطويجين اللي دايرة اليوم، والله يجعل شي بركة والله يخلف هذا للسحور. البنات شهيت انا ناكل بغيرير السحور. شوفوا تبارك الله جا غزال. طبسيلي يا اختي عامر، قولوا ما شاء الله. البنات اختي الكوزينة راها ترونات وحق الله. كمل البغرير دابا، كاين عرفتي تبارك الله طبسيل عامر، والله الا خرجت ليا طبسيل. عرفتي زلافه ديال سميتو مع زلافه، شوفوا تبارك الله، زلافه ديال شو، زلافه ديال الطحين وزلافه ديال السميده، خرج ليا طبسيل عامر ديال البغرير. غنخليه حتى يبرد البنات، واختي حتى غادي نتعشى وغادي ندوش ونسالي، عاد غادي نكرم هاد الكوزينة. وهذا هو ال vlog ديالنا البنات، ولا اله الا الله محمد رسول الله، مع تماره ديال رمضان، الله يعيننا. ومن بعد ما اختي كلشي نعس يا اختي، وانا دايرة بحال ديك النحلة التي تدور من 6 صباحا حتى 2 بعد منتصف الليل. هي هذه راه دابا شي 2 الليل البنات ما تنعش انا حتى تنمسح كلشي ورد الماعن لبلاصتهم. surtout رمضان عندي هذا الروتين دائما، الا كنتم متبعين معايا حتى الفيديوهات ديال رمضان ديال المرات اللي فاتوا، ما كنعش حتى كنمسح كلشي، ما كنبغيش نفيق الصباح ونلقى الروينه باقا تابعاني، واخا كنتعطل في النعاس ما عندي ما ندير. 6 الصباح عاوتاني فايقه ان شاء الله. وهذا هو الروتين ديالي اختي ديال رمضان ديال اوروبا، والله يعفو علينا يا اختي والله يحن علينا ندوزو شي عام رمضان في المغرب. اختي دعيو معايا. هذه هي الكوزينة ديالي البنات، الحليب خليته هنايا، غادي يصبح الصباح غادي نلقاه رايب ديال البنات، ومن بعد نشاركو معكم ان شاء الله. كنمسح كلشي. هذا هو الفيديو ديالنا ديال هذا النهار، نتمنى انه يعجبكم وبارطاجيو ال maximum، عاملونا بالدعم ديالكم وباللايكات الغزالات الفنات البوغوصات ديالي. نتمنى لكم نهار زوين وبداية نهير، يعني تونكوراجيو معايا، والروتين هذا كنحمسكم. يلا تهلاو فراسكم، كنحماق عليكم ونهاركم مبروك.